السلام عليكم البنات، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. صلوا على رسول الله. البنات جبت لكم واحد التتبيله غزاله، غتدعيو معايا على هاد التوابل. البنات انا نقول لكم شنو كتصلح ومن بعد غندوزو نوجدوها. كتصلح البنات بحال الكبده، ملي كتقطعيها وكترشيها بالملح وكمتلفها بولفاف، كترشي غير شوية من هاد التتبيله راه كتجي رائعة، او تشدي وتزيدي معاها غير شوية تحميره والزيت صافي، وكتمرمديها في الكبده وفي الريه وكتقطع طريفات وكتلوي على الشحمه، راه كتجي روعه البنات. او كدهني بها الضلعه. انا شنو المفضل عندي كندير البنات، عاود ما كنحط الملح والكمون مع بولفاف او القطبان ديال اللحم اي حاجة، كنحط طبيسل منها وكنقرش نرشف على القطبان. راه البنات راه مذاق خيالي. كلشي غيسولكم على المقادير وشنو اللي دايرة فيها، وانتي ما راه دايرة فيها والو. وبنات حتى هادو راه هما اللي كيعملوها صحاب الصوصيط والساندويتشات، وكتسحابو كيرشوا لكم الملح والكمون. هذا هو السر، كيخلي الصوصيط الكفتة اي حاجة كتجي روعه. البنات ما نطولش عليكم، ندوزو المقادير والطريقة ونكمل لكم شنو غتستافدوا منها اكثر. كتاخذوا واحد جوج معالق ديال الزعتر كتكونوا مطحونين، كتاخذوا جوج معالق ديال النعناع كارم كتكوني مكرمة حتى هو مطحونين، كتزيدي معاه معلقه ديال البزار، معلقه ديال السكينجبير، ومعلقة ديال القزبر، قزبر حبوب البنات. صافي كتخلطهم كلهم وكديروا في قريعه. ايوا البنات ما نقولش لكم التتبيله راه روعه البنات. حطهم في الطبيصات، فيما ديروا الكفتة ولا ديروا بولفاف ولا القطبه ديال اللحم، حطوها في الطبيصيل شوية ومني تشوى ورشي فوق منها، وتشوفوا البنات واحد المطاكه كتجي. او كتاخدي معلقه من هذا الخليط وكتزيدي عليه الزبدة وكتدهني به الكتف ولا الضلعه ولا اللي بغيتي، كتزيدي غير شوية الملحة، التتبيله اللي بغيت، ما تكثروش التوابل، غير هاد التتبيله راه كافيه. صافي كتدخليه الفران، او كما قلت لكم البنات ديروه في بولفاف، ديروه حتى في الشحمه اللي بغيتو ترشوها بها. عرفتي راه شنو نقول لكم البنات، راه جربوه على حسابي، راه هذا ما كيخطانيش هذا في كل عيد. الله يدومها علينا يا ربي اعوام واعوام يا ربي، ويدخل علينا بالرزق وبالصحه وبالسعاده وبراحه البال. والبنات غير جربوها التتبيله وديروها ملي تخلطوها، جمعوها في القرعة وديروها في القرعة وصافي. كما قلت لكم البنات الطريقة راه عطيتكم افكار ديال هاد باش غديروا هاد التوابل.